اذا الخلل كاين عندنا على مستوى قلوبنا، والقلوب ديالنا هي اللي خاصنا نعاود نرجعوا لها ونحطوها في السكانير ديالاش؟ في السكانير ديال القران. ما كاين حتى سكانير اخر اللي غيكشف لنا على العلل والمصائب والامراض اللي عندنا في القلوب. خذ غير المرض اللي ديال علاقتنا بالصلاة، اللي غيكشف لك المرض ديالك في الصلاة هو القران. ملي سيدي ربي تيدوي على اهل النفاق كيقول لك واذا قاموا الى الصلاة قاموا كسالى. الله يفتح لك. طيب كتشوف راسك انت مع الصلاة حالتك كي دايرة؟ ملي كيقول المؤذن الله اكبر كيفاش انت داير؟ واش تتنوض ناشط؟ انا ما كندويش على الكسل البدني، كندويش على التعب. راه بعض المرات الانسان كيكون ضرب تمانه السم والهم الويل طويل، ضربوا على قلبه ديال الخدمة بنهار، وتيتم جاي داخل في العشية عينيه تيطيحوا على بعضياتهم بالنعاس. مع ذلك ملي كيسمع المؤذن ديال العشاء تيقول الله اكبر، ما كيقولش غنجبد عليها حتى من بعد. قلبو تيهزو واخا البدن عيان، لكن قلبو هزو. ما كندويش على هذا، انا كندوي على الكسل ديال القلب، وانك صحيح فصيح وعالف وواكل وداير قيلولة. الناس دايرة قيلولة، انت داير غيبوبة، فيقتل 7 العشية وضارب قهيوه كحلة ومصحصح، وكيقول المؤذن الله اكبر. تتنوض ولا تيكملوا البيلانتي، تتنوض ولا تيضربوا كفره. الميزان ها هو جاي، ها هو جاي عندك الميزان. الموسم ديال الماتشات غيجي، حيت كل قنت عنده الموسم ديالو. هذا موسم كيعمر كل 4 سنين امس، موسم ديال كاس العالم، ها الموسم جاي. شوف واش كنعبدوا الله ولا كنعبدوا حاجة اخرى.